السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم بفيديو جديد الحمد لله. اليوم عاوتاني كنحس مزيان الحمد لله يا ربي. راني في النهار التاسع دابا. وي سي لو 9e جور. Ouais, c'est le 9e jour. Là, wesh, le 8e ou le 9e البارح. Je crois hier c'était le 7e. Pour moi c'est le 11 donc toi c'est 9. انا راني في 9e جور ومراد الحمد لله راه في حاضر اليوم. المهم اليوم 11 والصحه ديالو الحمد لله مستقره وفيه داك الكحه باقي، حيت قالت لي حتى صاحبتي لطيفه قالت لي الكحه راه باقا في رجلها وخبره، يعني الكحه كتبقى لك ولكن بطريقه خفيفه ماشي كتخنقك. وبالنسبه لمراد hier t'as vu mal c'est ça? T'avais mal dans la respiration non? Le soir un petit peu. هو بالليل قال لي بلي بحال اللي عنده واحد الضغط، بحال شي ثقل عندك هنايا وما قدرش تنفسي براحتك، فهمتوا؟ هذا كان عنده البارح بالليل مي ابخي داه النعاس صافي، يعني ما عاد سمعت له كاح ولا كتفيقوا بعض المرات الكحه بحال هكا يسيتو، ولكن ما بقيتش سمعت له ديك كيكون عنده واحد الصوت بيزار، واحد الصوت في الحنجره ديالو ملي كيكون عنده ديك الضغط. وي المهم فوالا البنات، هذه الحاله ديال مراد والحمد لله دابا راه مزيان، وانا الحمد لله كنحس بحال البارح مزيان. الكحه دو طوزون طون. المهم فوالا الدواء ديالي كنشربو وكلشي هو هذاك وصافي البنات. المهم مادام الحمد لله كنحس براسي مزيان قلت غادي نتحمس نكمل شغالاتي ونوجد شي حاجه لرمضان. الحمد لله يا ربي رمضان على الابواب، كنتمنى غير يخرج منا هذا المرض ونبداو رمضان وحنا احنا بالقوه ديالنا وبرينا من هذا الوباء ان شاء الله يا ربي، ويكون كل شيء عادي كيف رمضان اللي كيدوزو ان شاء الله، حيت الاجواء د رمضان دائما كتكون عندنا هنا في الدار ماشي على برا. اما على برا راه ما كيكونوش شي اجواء هنايا ديال رمضان ماشي بحال في البلاد. فوالا الحبيبات ديالي، المهم انا غادي نقدر نوجد اليوم، بغيت نتشجع نوجد شباكيه وعندي واحد لاغوسيت اللي ساهله نورمالمون وسوا كتدار بلا ماكينه وللناس اللي ما عندهمش ماكينه وللناس اللي عندهم الماكينه، الوغ الجوج يقدروا يديروها. وغادي حتى انا غادي تكون اول مره، واذا صدقات لي ديروها 100% باسكو غادي تصدق لكم حتى نتوما. جامي في حياتي شديت شباكيه شبكتها، جامي في حياتي عجنت شباكيه، جامي في حياتي درت شباكيه لا مع العائله ولا مع حتى واحد ما درت شباكيه شي نهار في حياتي. الوغ اول مره وغيكون احسن تجربه اللي غادي نشاركها معكم ونديرها معكم نتوما وصافي. وهانتوما معايا في الفلوق ديالي، اي حاجه درتها هانتوما معايا ان شاء الله. بقاو لي هنايا شي قشيعات الا خليتهم غادي يكثروا عليا كما العاده كيف ديما. انا من النوع اللي كنجمع عليا المعنات ملي كنعيا وكيكثروا عليا بزاف، الوغ غادي نحكهم مادام باقي قلالين. هادوك د الماكينه راهم درتهم. المهم البنات كيف كتشوفوا حطيت هنا القوام كلهم ديال الشباكيه تقريبا كلهم نورمالمون الا ما نسيت شي حاجه البنات. المهم انا ما كنتش عارفه هذا الشيء كله، كنت غادي نشارك معكم شباكيه اليوم، ولكن صاحبتي سماح سولتها على ود اللوز، قلت لها واش نقدر ندير فيها اللوز بودر، قالت لي وقالت لي ولكن خاصك تغربلي كلشي وكنحاول نغربل هاد الزنجله اللي حمرته طحنته ما كيفوتش. المهم قالت لي خلطيه مع الدقيق وفوتيه غادي يفوت لك حسن باش يدوز لي. ومن بعد البنات غادي نجمع بين المواد الناشفه وهذا، ولكن ما غاديش نشارك معكم شباكيه اليوم باسكو اللي عرفت هو اللي قالت لي صاحبتي، قالت لي بلي خاصك تجمعي بين المواد الجافه، يعني الدقيق، اللوز، زنجلان،
القوام هكا النافع وديك الشيء، وتجمعي بالزبده والزيت وكل شيء وتخليه يرتاح ليله كامله حتى الغدا اللي اللي ديريه اللي تطلقيه باش يتطلق لك ساهل وما يتقطعلكش. و اولا نخليه دابا نجمعو، وفي العشيه بالليل اللي غادي نكملو. الوغ بغيت نجمعو لكم فيديو واحد وما يمكنليش نديرو لكم اليوم في هذا الفيديو. الوغ انا غادي نصورو داك الساعه، مي غادي نخليه الفيديو ديال غدا ان شاء الله اللي غادي تشوفوا فيه ان شاء الله الشباكيه وكيفاش جات وكيفاش صدقات لا غوسيت كامله. اليوم غادي نديرو مع بعضياتنا حاجات اخرين ان شاء الله وهانتوما معايا. المهم البنات انا كملت بالنسبه لداكشي الشباكيه وهذا راني درتها ونخليها دابا حتى اللي ان شاء الله نخدمها. دابا كنت كنفكر كنقول شنو غادي ندير دابا معاكم يعني، حيت كنت عواله ندير شباكيه مي ابخي فكرت كنت قلت ندير سلو حيت كنفكر نديرو، مي قلت غادي ياخذ لي الوقت وفوالا وغادي نعيايتو حيت ما نقدرش نخلط بين سلو وبين شباكيه في نفس النهار، سي امبوسيبل حيت انا دابا نديرهم في نفس النهار كره. وقلت الحاجه اللي كتقهرني انا هنا في الكوزينه هما البلاكارات البنات الصراحه. واحد النهار شاركت معكم النظام ديال البلاكارات وكنت درت البلاكار ديال لي زيبيس ديال العطريه، ودرت هذا البلاكار هذا كنت شريت بزاف ديال القراعي من اكسيو في ديك الساعه كان عقل بحال هذا الشكل، ودرت منهم صايبت هذا الكوا كله بالقريعات بحال هكا، شي صغير شي كبير، المهم على حسب شنو كل شيء. دابا كل شيء مخلط، كل شيء ضايع هنايا. المهم ما عرفتش باش غادي نبدا وباش لا، مي كنظن القراعي نحيدهم من هنا ونديرهم في واحد المجر من المجوره اللي غياخذ لي بزاف د الحاجات، ولهي ندير حاجات اخرين وما عرفتش. المهم ما عرفتش، وهذا المجر هذا هو اللي عندي فيه. المهم غادي ناخذ الكاميرا، قيله بالتليفون احسن ولا بالكاميرا. المهم ناخذ الكاميرا احسن نوريكم المجوره ديال ليتا ديالهم دابا حاليا ونصايبو اونصومبل ونشوفوا اللي قديت عليه. المهم لافونتاج اللي عندي في الكوزينه هي انني عندي المجوره بزاف ولكن والو النظام فيهم ما فيهمش نهائيا. المهم هنا كلشي مخربق، ما باينش شنو اللي محطوط هنا وشنو اللي ما محطوطش. المهم كيف غادي يبان لكم كلشي لي سالادي دي تروك اللي ما عندهمش معنى. المهم انا غادي نحاول نحط كلشي هادشي هنايا ونعرف شنو اللي انا كنستعمل وشنو اللي ما كنستعملش غنحيدو، وغادي ندير هادشي مع البلاكارات كاملين. وكنظن غادي نبدل السيستم غادي المهم انا عندي هاد البلاكارات هادو، عندي هذا لي زيبيس كان مستف، كان عنده البلايص هكا كان فيه قريعات كله، مي ابخي فوالا كنزيدو دي تروك كنزيد حاجات صافي كيبقاو الحاجات ما مستفينش. الميكات اين فوا كيدخل لك الميكات والقريعات مختلفين وديك الشيء صافي ما كيبقى لك والو مستف. المهم هذا غادي نرجع له لتحت. يلا كيف صايبته لتحت صايبته ولكن عاد باقي كنحط فيه هادو. المهم هنايا درت هكا البواطات ودرت هنايا هاد السله هادي فيها هاد لي بات، وهنا السله ديالي اللي فيها الزيوت ديال الوجه وشويه وصافي ماشي بزاف. المهم غادي نشوف كيفاش نصايب هاد الشيء وندير بلاصه ديال هاد اللعيبات ديال لي زاسيات اللي كنحطو فوقهم الطابله فوق من الطابله، ونشوف ان شاء الله. وحنايا نبداو شي حاجه خفيفه فين ما وصلت البنات وفين ما وقفت هي هذيك. المهم شنو ما درت هي هذيك، انا نشجعكم معايا وصافي. المهم البنات بزاف منكم كيسقسيوني على هاد لاسبيراتور هذا. المهم بيان سور دابا درت له هاد الجديده باش ندوز به دغيا في البلاكارات. المهم هاد لاسبيراتور انا ماشي شريته بفلوسي، ولكن الشركه اللي كدير هاد لاسبيراتور طلبتني انني نجرب لاسبيراتور ديالهم، يعني خدمه تواصلت معايا وقلت لهم افيك بليزير. المهم صيفطوا لي البرودوي، الصراحه مني جربته هبلت عليه. مع انا كان عندي لاسبيراتور باقي جديد هذاك الكبير اللي بالتيو وداكشي، هبطته ديريكتومون للكراج وحماقيت على هذا. كيتشارجا البنات كيبقى لك الساعه، فيه لا بويسونس بزاف وكيخدم لك مزيان، فيه 4 ديال هادو
هاد الجديدات هادو اللي كتبدلي، يعني فيه لاسبيراتور العادي اللي كيدير لك الطبيات والارضيه وكل شيء، وفيه هذا على حسب القناتي والشراجم وكل شيء، وفيه واحد غليظ عليه شويه حتى هو على حسب القناتي والشراجم واي حاجه في الطوموبيل، وعنده واحد ديال الكنابيات اولا ديال الناموسيات الباياس، المهم ناموسيه باش حيدي لها الغبره وكل شيء، المؤلوسايات ديال الشعر وديك الشيء، المهم واعرين وكيتنيطويا البنات وكل شيء، كتغسليه كتصايبيه بواحد الطريقه، كتنيطوييه المهم اي حاجه كتنقيه مزيان. المهم البنات اللي كيطلبوا لي لوليا ديالو انا غادي نعطيه لكم، نحطو لكم في صندوق الوسيله عقلت، الا ما عقلتش المهم البنات اللي غيكتبوا لي غنعطيه لكم اليوم صافي، حيت واحد البنت قلت لها غدا نعطيه لك، المهم هي فكروني البنات في الكومونتير ونعطيه لكم ان شاء الله اليوم. فوالا المهم دابا دوزت لاسبيراتور، كنت شريت شي لعيبات من اكسيون، واحد شنقول لهم ما عرفتش، واحد الميكات يمشيو في البلاكار، هادو كنت خديتهم من اكسيون، كنت كنقول نصايب البلاكارات وباقي ما كتبتش ما صايبتهمش، الو بقاو عندي هادو غولو، ما بقيتش عاقله شحال كيديروا البنات، واش 3 اورو ولا الغولو ولا قل. المهم غادي نعملو، غادي نيطويي دابا، غناخذ هاد البرودوي هذا باور ديال جافيل، دابا اي حاجه خاصنا نديزانفيكتيو بجافيل، اللهم نستعمل ديريكتومون هذا راه احسن. فوالا ندخلو شويه في البونج وندوز، كيف كتشوفوا دغيا كيمشيو الطبيبات.
المهم البنات كيف غادي تشوفوا معايا بالنسبه للمجر ديال العطريه درت له بحال هكا، يعني حطيت كلشي حدايا. وبالنسبه لهذا هو كيف جا مستف، يعني فيه كلشي، فيه لي بات الشعريه كلشي غادي يبان لي. دابا بحال هنا غادي ندير فيه الفيرميسيل، هنا التشيشه، هنا الكسكس. يا بخي كيبان لي بلي الفيرميسيل راها ناقصه، يعني خاصني نجيبها ونعمرها. الوغ كاين كلشي واضح، الزعتر، السميد، لا فارين، كلشي داكشي اللي ما كانش بان لي وكان راه داخل. دابا راه كلشي باين، يعني السكر. بالنسبه للمايس غير هما هادو اللي فيهم كوفي تي سوغر. الوغ هما ما عندهمش ترونسبارون من الفوق، ولكن كوميم كنعرف انا شنو فيهم، يعني انا حافظه شنو فيهم. فريمون عجب لي هاد اللعيبه هادي، ومنها غادي نربح البلاصه حتى في ديك البلاصه غادي نصايبها ونغونجيها، نبقى ندير فيها ستوك ديالي. هذاك هو اللي غنبقى ندير للخزين، يعني نست فيه تو سكي خزين في هذاك البلاكا اللي كان فيه ديك لي بوتاي بحال هكا. وهنايا ديال العطريه يعني راه هي عندي لاما، انا الاغلبيه كنستعمل هذه، نبقى ناخذها بحال هكا يعني دغيا راه هي عندي حتى يدي وصافي. وبالنسبه لهذا السمن هذا قالوا لي البنات باللي ديال الجزائر، ما كنتش عارفه ديال الجزائر، وشكروه لي بزاف البنات. خديته من الحوانت العرب او بليزير انا خديته. المهم الا جبرتو خذوه، راه شكروه بزاف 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 البنات ديال الجزائر. وفوالا وان شاء الله غادي نديرو به دي غوسات يا ربي الا حيينا. وصافي بالنسبه للعطريه هادشي اللي عندي. وعندي ستوك د العطريه، يعني عندي هذيك الميكات وهذا اللي كيكونوا بحال هكا. ودابا راكم عارفين اكسي والو كلشي والو، يعني ما يمكنليش نلقى البواطات. خاصني فوا يحل اكسي ان شاء الله غناخد بحال هادو كتر، نزيد على 6 ناخد شي 12. وهادو الصغار ماشي اوبليجي، حيت هادو الصغار نهار اللي كتبقى لي شي حاجه كنديرها فيهم، الوغ ماشي ضروري. سينو خاصني ناخد وحدين يكونوا بهذا الشكل هذا. عجبوني هذا الشكل هادو حتى هما عجبوني، كنت خديت منهم 4، خاصني نزيد منهم الا جبرتهم ان شاء الله الا حلو. والمهم وداك الساعه نعمر هنايا داك الساعه داكشي اللي خاص. سينو كاين بزاف د الحاجات بحال كي سميتو اللوز المحكوك، الكوك، المهم اي حاجه راه غادي نقدر نحطها هنايا. مي بغيت نخلي هذه غير ديال لي زيبيس ان شاء الله، نحط فيها توسكي ايبيس. وهنا ما عرفتش شنو ندير باسكو هاد البلاصه اللي تيلمون يعني ما نقدرش ندير فيها شي حجم اللي كبير باسكو ما يقدرش يدخل. ميم هادي جو كرو هكا وي خاص شي حجم يكون بحال هكا، ماكسيموم الحجم ديال الحاجه اللي نحط فيها تكون قد هكا. الو ما عرفتش شنو نحط فيه اكزاكت، ولكن داك الساعه غادي نشوف نلقى شي حاجه. راه الكوزينه راه عندي الروينه شكون اللي غيفكني. المهم بالنسبه لهذا البلاكار هذا فيه الخدمه حيت هو اللي كان فيه العطريه، خاصني نقيه مزيان نحيد منه هاد الشبيكات، نشوف فين غادي نعمل هادو في شي قراعي. المهم ما نخليهمش في الميكات. وبالنسبه للبلاكا اللي ندير فيه ستوك هو هذا، وما راه كيبان لكم من تما وقيلا هو هذا البنات، حيت هو اللي حيدت منه ديك القريعات. دابا بقاو فيه الكريكنات هكا ديال الخميره، وهذا غادي نشوف كيفاش نستفو. فوالا. وهو بالنسبه لليدي اللي عندي فيه في هذا نكحسكم. المهم بالنسبه لهذا ليدي اللي كنت درت له هو كنت كنحط فيه ديك لي سيت دو طابل. المهم ندير لكم هكا هاد لي سيت دو طابل هادو اللي ما كنتش كنحتاجهم، صافي كيضيعوا لي ولا حاجه ولا ما كنبغيهمش، صافي كنت كنغسلهم وكنستفهم هنا باش كيتمسحوا لي، وكنغسلهم عاود ونردهم. يعني حيت ديك كيف شفتوا ديك الرولو د الكوزينه كيبقاش بزاف، كديري به 2 بلاكارات سورتو الا كانوا كبار بحال ديالي راه 2 وصافي اللي كديري به. فوالا البنات المهم هادشي كله غادي نحيدو عاوتاني نشوف كيفاش نستفو كلشي ونقي. ومن بعد راه هنا فين غادي ندير ستوك الخزين، يعني نديرو هنا فين غادي نكون كنستوكي كاع داكشي اللي عندي، لا فارين، السكر، حيت البلاكارات كوميم واسعين. هذا نحط فيه داكشي الكبير، وهذا نحط فيه داكشي اللي عادي صغير، وحتى ندير فيه هادشي ديال لي غاتو، كلشي اللي كيتعلق بالغاتو هذا ندير فيه. المهم نشوف كيفاش غادي نصايبو. وهنا هاد الجهه هادي اللي كبيره عاوتاني التحتانيه كاع باش نحط هكا يمكن السميد ولا فاغي اللي عندي كبار ديال 5 كيلو نحطهم فيه وصافي. ونستف شويه هاد الجهه الفوقانيه اللي كنا نديروها هكا الحلاوي وداكشي نستفها ونصايبها. سينو هنا البنات نورمالمون كندير البطاطا والبصله هنايا في هاد الجهه نطلع لكم
نورمالمون كندير البطاطا والبصله، مي دابا راه مخربق بالشوكولاط وديك الشيء ما فيهش. وهنايا عاوتاني هاد الجهه الفوقانيه، هاد الجهه الفوقانيه حتى هي كنت نستعملها لنفس الغرض، الخضره وديك الشيء يعني البطاطا ولا بصله. مي دابا راه مرونه ما باين شنو فيها وشنو اللي فيها. داك الساعه نصايب كلشي هادشي. المهم الا صايبتو بوحديتي لقيت الكوراج اليوم وصايبتو بيان سور ماشي في نهار واحد، مي نهار اللي غادي نصايبو غادي نشارككم. دابا شفتو الروينه ديالهم، شفتوهم كي دايرين، وإلا صايبتهم ان شاء الله راه غادي تشوفوني كنصايبهم. وكاع ان شاء الله داكشي اللي عندي ديال ستوك هكا غادي يكون هنا وصافي. وهكا نتهنى من ديك البلاصه بعدا خويا. فوالا البنات هذا مكان، وكنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه، كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير القليل في هذا الفيديو، غير شويه د لي شونجي دي زيدي وتحفيز. وإلا حفزتكم غير شويه بحال اللي تحفزت انا راسي ديجا با مال. وكنعطيكم موعد ان شاء الله غدا باش تشوفوا الطريقه ديالي ديال الشباكيه ان شاء الله نديروها اونصومبل. ووجدوا القويمات ديالكم راني وريت لكم، يعني وجدوا القوام وجدوا كلشي. وغدا ان شاء الله نتلاقاو مع الشباكيه. يلا حبيبات ديالي، طلعوا لي فراسكم بزاف بزاف، كنبغيكم بزاف. حاليكم باي باي.